يا ليلة الجمعة احملي ما بقلوبنا للسماء. اللهم أرح قلوبا أنهكها التمني وبشر أصحابها بفرح لا يذكرهم بوجعهم. اللهم إني أسألك في ليلة الجمعة أن تشفي كل مريض وترحم كل ميت، وأن تجعل هذه الجمعة فرجا لكل صابر. اللهم آمين. مرحبا حبايبي، شلونكم؟ أخباركم؟ إن شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامة. مساء الخير، مساء العافية عليكم وعلى كل من يسمعني. حبايب قلبي، اليوم حنسوي أنا وياكم كبة حلب، الكبة العراقية الأصلية. طبعا هنا كان الجو كلش بارد، وطبعا عالشتا تعرفون، وأنا بالشتوية عندي أطفال صغار، وإحنا الكبار كلش تفيدنا هاي الشوربة. فقررت أسوي لهم شوربة بيضة مال حليب، هي رز بحليب. هنا حبايبي أنا مخملة الشوربة طبعا، هسه أشرح لكم شلون سويتها. وكنت كلش جوعانة وما متريقة، فقلت أني سالقة بيض، قلت خلي آكل لي فد لقمة وبعدين أكمل الكبة. تعرفون الكبة يرادلها شغل وخلق، واللي عنده جهال ويستوهم جاي من المدرسة. بس الحمد لله بهذا اليوم جوي وناموا أطفالي، وقلت خلي أنا أستغل الفرصة وأسوي العشاء السريع بين ما يجي أبوهم من الشغل. والحمد لله والشكر يا ربي، كملت أكلت لقمة البيض، الحمد لله نعمة عافية إن شاء الله. وأنا أحب هاي السوالف تعرفون بيا، المقبلات والليمون وهاي الشغلات. جيت رجعت للأكلة مالتنا، وهي اليوم كبة حلب، ألا يعني كبة التمن العراقية. عندي صدر دجاج ثرمته كل الزين ناعم. طبعا حبايبي التمن مالتي هذا تمن الوجبة، تمن الحصة يعني. خليت يعني بالكاسة، يعني قست 2 طوس، خليتهم بالجدر، نقعته مدة نص ساعة بمي حار، وخليت فلفل أسود وملح، وخليت صبغة اللوزينة نص يعني مال شاي، ما خليت كركم، صار لونه يجنن. شوف الصفار مالت التمن. وهنا عندي شوربة التمن البيضة، يعني أنا عبارة عن فيديو عبارة عن أصفر وأبيض. شوربة التمن، تجيبين تمن مال حصة، تنقعيه مدة كوب، يعني بهاي مثل هذا الكوب تمن يسوي لي الجدر، تخبل تنقعيه نص ساعة بمي حار، بعدين تجين تمرديه بإيدك كل الزين وتخليه على الطباخ، لا زيت ولا شي، ونص مي حار، وتخليه يظل يقلب يقلب الما يستوي التمن، حيل حيل يستوي التمن بحيث التمناية تموع بالإيدين. بعدين هاي ال5 دقائق الأخيرة من قبل ما تطفين شوربة الرز بالحليب، تخلين كوب حليب كامل، كيف تريدين حليب مال، يعني قصدي حليب مال أبقار يعني قبل، أو حليب من هذا الطوز اللي عندنا، تخبطيه بقلاص تخليه، تصيلك فد شوربة بيضة تجنن، للأطفال مفيدة، وإلنا ولصدورنا. وهسه حاليا الجو كله نشلة وفلاونزا، لازم تاكلون هاي الأكلة. وهنا اجيت على الحشوة مالت الكبة، طبعا أنا مخلية التمن حيستوي إن شاء الله. هنا عندي بصل أخضر، طبعا هنا أنا دا أفرغ نشا، اشتريت نشا يفيدني كلش بالشتاء بالحلويات، وللكبة يفيد، والكل شي يفيدني النشا. والتمن مالتي استوى كل الزين حبايب قلبي، شوفوا صار يخبل بدون ماكينة، يابا يجنن. وهسه حتشوفوه شلون باللف. أنا ما أسوي التمن بالماكينة، أنا أسويه بإيدي. سلكته كل الزين، وخليته على الطباخ تقريبا نص ساعة إلى 3/4 الساعة، وهو يهدر. يعني شنو يهدر؟ يعني على نار هادية تغطيه وتعوفيه، ما تشغله بيه، هو على البخار يستوي. شوف شكله هنا حبايب قلبي. أهم شي تكثري له مي من يعني تسلقيه، تكثري له مي، لا تخافين من عنده عادي، لأن هو ما يعجن هواية، هو الكبة لازم معجن. وهنا بديت أعجن بيه بإيدي، طبعا حار كلش، شوي شوي أعجن لحد ما أكمله كله. وهسه تشوفون شكله بالنهاية. طبعا حبايبي يخبل، وجهاي يعني أطفالنا كلش يحبون الكبة، إحنا بالشتاء تمن، كبة جريش، كبة لحم، كبة دجاج، أي كبة، المهم اسمها كبة بالبيت. سويتها ما شاء الله صارت كلش حلوة، هسه حتشوفون شكلها. الحمد لله والله حيرة واحد شي يسوي يوميا شكل. وأريد أسوي وياكم والله كبة الجريش، صار هواي من سويتها، إن شاء الله نسويها عن قريب. هنا الحشوة مالتنا صارت تخبل، ورجعت حبايبي أكمل لكم شنو الحشوة. صدر دجاج، وبصل من هذا البنفسجي يعني بصل حار، وبصل أخضر هم تثرمين، ومعدنوس، فقط هاي ال4 شغلات. وتخلي لها فلفل أسود وبهارات كبة طبعا، وكركم وكاري وملح، تصير لك الحشوة تجنن. ملح يعني دجاج أو لحم تصير حلوة. هنا حبايبي بدت مرحلة اللف، شوفوا شلون انعجن، يخبل بإيدي عجنته. وهنا راح أبدي ألف أول كوباية وياكم، إن شاء الله يا رب يعجبكم هذا الفيديو، وإن شاء الله اللي ما مسوي كبة تقوم تسوي كبة.
حبايب قلبي كلش أكلة طيبة ومفيدة، وياها زلاطة وشاي، ويعني فد أنا هسه دا أحكي وياكم والله واشتهيتها، يعني أنا قبل 3 أيام يمكن أنا ما أكلتها، رجعت النوب اشتهيتها، يجوز باكر هم أرجع أسويها. وهنا حبايب قلبي لفيت هاي الكوباية، وطبعا عذروني على التصوير لأن بنتي الصغيرة دا تصورني، يعني تصوروا بنتي الصغيرة دا تصورني شلون ألف الكبة، وتخيلوا يعني طفلة عمرها 4 سنوات تصور وما أجيبها منا أوديها منا، يعني بعدني ما مشترية هذا اللي يصور وما أدري شنو هاي السوالف، لا بعدني هيك قناة جدا بسيطة ومتواضعة، وإن شاء الله بحبكم وبفضل رب العالمين إن شاء الله تكبر هاي القناة. أنا والله هيك أتونس وياكم وأحب أشوفكم أكلاتي، يعني الحمد لله أطمح للشي الزين دائما، وأطمح للفوز دائما، وأطمح للشغلات الحلوة، بس كله بفضل رب العالمين وكله من الله، ما أطلب أي شي من بشر، أطلب التوفيق من رب العالمين. شوفوا حبايبي شكلها يخبل صار. هاي كملتها، سويت هذني، وراح أسوي النوب صينية اللخ ما شاء الله من يعني نص كيلو تمن ونص صدر دجاج، نص حتى مو صدر كامل، سوت لي هاي ما شاء الله 35 كوباية، وصارت كبة رهيبة والطعم يخبل. ونصيحة وملاحظة بالكبة مالت التمن، لا تخلون كرفس بعد، أنصحكم خلوا معدنوس تصير طعم الكبة يجنن. هنا حبايبي بديت عاد أسوي بالعشاء، الحمد لله يعني قعدوا أطفالي، وإحنا هو غدا هو عشاء، الساعة تقريبا 6:30 هيك أنا دا أسوي. وهاي الشوربة شوف ايش قد حلو صار شكلها، مع العلم يعني هي طيبة كلش، بس يعني أنا كل مرة أسويها شوي أخف، وهي لازم تصير أخف. الحليب التمن هالمرة أكثر من الحليب، بس صار طعمها كلش طيب وكيفنا بيه، الجهال كيفوا بيها لأن كانت الدنيا كلش باردة، وكانوا هم مرضى ويقحون ما يقدرون ياكلون شي، فأكلوا كل واحد معون من هاي الشوربة من رز بحليب. وهذا ما شاء الله الكبة مالتنا خلصت وقليناها كلها، وشوفوا شكلها عبالك يعني بقلاوة، شنو أقول عليها تخبل. وإذا تريد تفرزيها بالمجمدة نفسها، بس خليلها نشا وخليها ومن تجمد طلعيها خليها بأكياس حافظة وتصيرلش تخبل. هنا حبايبي خلصنا وراح نروح نتعشى، والحمد لله والشكر على النعمة، وطبعا لازم الشاي ويا هذه الكبة الجميلة والخبز الحار، وألف الحمد لله يا ربي على النعمة والعافية. حبايب قلبي أتمنى ما تنسوني باللايك والاشتراك، أحبكم هواي هواي يا أحلى متابعين، مع ألف سلامة.